سلام البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا غاية وتكونوا مهنيين بصحة جيدة يا رب. نبدو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على رسول الله ونروحوا لنهارنا تاع اليوم. شوفوا روتين تاع اليوم تاع وحده حلوجيه. ما بغيتش كيما نقولوا نخليكم هكا بلا فيديو، بغيت نطلع لكم غير هكا فيديو خفيف باش تشوفوا les commandes اللي راح نخدمهم. عندي هنايا 5 تاع الطلبيات، خدمت زوج، بغيت نشاركهم معاكم وبقاو لي 3 حتى الفيديو اللي نعاود نحطهم لكم. هنايا الطلبيه تاع اليوم عندي الكعيكعات وعندي تشارك. دوك نعطيكم واحد العقدة تخرج لكم بزاف شابه وتجي معسله، ونعطيكم تاني واحد التدبيره تعلمتها في ال formation اللي درتها تاع الكاوكاو، كيما نقولوا باش هكا ما تقعد لكمش ريحه الكاوكاو قاصحة في الكاطو. ماشي كاع الناس يخدموا باللوز ولا يخدموا بالجوز، كاين اللي ما عندهاش امكانيات، بصح même هذا تاع الكاوكاو صدقوني والله ما تجي فيه كاع هكا الريحة تاع الكاوكاو. غير تبعوا معايا الطريقة درك نعطيها لكم. هنايا بديت لكم الفيديو بالقهوة تاع الصباح، عمرت هذيك تاع السكر كانت خاوية، وانايا القهوة ما نبغيش هذيك كيما نقولوا كي تبقى شوية نروح نزيد عليها، نبغي حتى نكملها كاع وندير قابصه جديدة. تبعوا معايا الفيديو للاخير باش تشوفوا الروتين تاع وحده حلوجيه. شوفوا انا من تكون عندي هكا طلبيات نبغي نوض الصباح بكري، نخمل هكا chambre تي ونخمل شنابر هكا تاع ولادي وندير الفطور. كيما نقولوا هكا نسبق هكا صوالح لي شدوني باش نتلها بالكاطو. انا نبغي كي نخدم الكاطو نكون مركزه فيه ونبغي نخدمه على النقا، parce que هذه امانه تاع الناس. كيما تبغوا لرواحكم النظافة وتبغوا النقا، même للناس خدموا لهم حاجة مقيه ونظيفه. والحلويات ما غاديش نحطهم لكم هنايا غادي نحط لكم غير لقطات. وكما وعدتكم في واحد الفيديو قلت لكم حتى نحل لكم قناة جديدة، ندير لكم فيها غير الحلويات اللي نخدمهم الطلبيات. كاين اللي تبغي تخدم وما تعرفش الاسعار، ما تعرفش المقادير. انا القناة تاعي الاولى تامنوني والله العظيم الا حذفتها بالغلطه، كنت باغي نحذف هذه تاع اللي كنت حلتها تاع لمسات بنت الباهيه الاولى، كنت باغي نحذفها هي، ورحت حذفت تاع الكاطو وما نقدرش نرجعها. عييت قال عييت في اليوتيوب، قال لك زعما انت كيما نقولوا حذفتوها، زعما درتو كلشي بالاجراءات تاع حذف القناة، ما نقدرش نعاود نرجعها. على هذه غادي نفتح لكم واحدة اخرى جديدة. وهذا المسكوتشو دوك نعطيكم الوصفة تاعها، غير تبعوا معايا دوك نحط لكم الوصفة تاعها. هنايا بغيت نجبد صوالح اللي نسحقهم، جبت هاد les moules تاع الكعيكات parce que كنت باغية نروح نشري، بغيت نجبد les porte-manger نشوف صوالح اللي راهم خاصيني باش نكتب كلشي في الورقة. انا في الدار كي نكون في الدار نكون عاقلة اش غادي نشري، بصح انا غير ندخل للحانوت ça y est ننسى كلشي عليها. نبغي هنايا نجبد صوالح باش نشوف هنا اش خصني اش ما خصنيش، نكتب كاع في الورقة ونروح نشري خطره واحدة. هنايا جبت هذاك ال nacré وهذاك ال pinceau وهذاك تاني ال moule تاع السيليكون تاني نسحقه نخدم بها les moules تاع les motifs تاع كعيكعات. وهذه عجينه السكر، هذه دوك نجبدها نشوف الا est-ce que ندير بها ولا لا. ونجبد تاني هذا ال nacré تاني ال doré. المهم هنايا دوك نجبد كاع الصوالح اللي راهم خاصيني ونشوف. هاد الطلبيه تاع الكعيكعات والتشاراك عندي 30 في 30، مولاتها كما نقولوا عيطت لي حتى الدقيقة التالية وقالت لي وجديهم لي، سمع عليها ما غاديش كما نقولوا ما قديتش نشارك معاكم les vidéos، راح نشارك معاكم غير هكا لقطات خفاف parce que راني مزيره في الكاطو تاع الناس. بغيت نحط لكم les vidéos، على بالي بلي تقارعوا لي وتقارعوا les vidéos تاوعي، والله الا نفرح كي نقرا تعليقاتكم، surtout اللي يكونوا بلا انترنت تقول لك غير partagé 3 الناس، دخلت نجري القناة تاعك باش نشوفك شا حطيتي. والله هاد التعليقات بزاف يفرحوني ويحفزوني، راني قلعت من وقتي غير باش نحط لكم فيديو، على بالي بلي تقارعوا les vidéos تاوعي بزاف باش ما تكرهوش. هنايا ça y est جبت هادو كاع اللي راح نسحقهم، les كيسات، les moules،. صوالح مهم اللي ما نسحقهمش. دوك نعاود نرجعهم ونروح نكتب كاع شرا خاصني، نروح نشري ونجي. انا عندي واحد الحانوت هنا حدايا دائما نشري عليه، كاع ما يكونوش عندي دراهم، يكونوا هكا خاصيني ولا ناقصين، يقول لي معليش غير روحي حتى من بعد وجيبي لي. شريت هاد les moules. هنايا عندي طلبية تاني تاع anniversaire، شريت هادو تاع الحروف، هذا شريته 32000 والاخر نسيت شحال شريته. وهذا تاني تاع الاسكيمو، هذا وقيله شريته 70، هاي لا 75، تجي فيه 8. راكم عارفين صوالح تاع الكاطو راهي النار تشعل. شريت والله غير هكا زوج صوالح قريب 700,000. وشريت هاد الورد نسحقه للكعيكعات، هذا 17000، هكا زوج قوابس داروا لي 30 حبه كعيكعات. وهذا المزهر، وهذه اوبتيلا تاني نسحقها، وهادوك les كيسات تاع la nappe، وهادو تاع الاسكيمو باش نخدم بيهم، هادو 15000 فيهم 50 حبه. هادوك انا نخدمهم. ماشي تاني الحاشية دوك تاني باش نخدم بها، هادوك تاع الاسكيمو هيا la rose تاني دوك هادو كاع نخدمهم. عندي 60 ورده غادي نخدمها. وهذا الكاوكاو، وهذه تاني حلوة تاني نسحقها للكاطو تاع العيد الميلاد. هذيك feuilletine، وهذا جوز، وهذا كاكاو، وسكر هذا الحرج، وثاني سكر glacé. انايا سكر glacé شريت 4، دائما نبغي نشري وحده زيادة، شريت 4 تاع سكر glacé. هذا المرجان. وشريت ثاني هادو les كيسات، وشريت الخماره. هاولين هادو 4 تاع السكر. وشريت هادي هكا directe هكا تاع كيلو، انا نخدم بهادي دادا. وشريت فارينه هادي زوج، شريت ماما، كاين ماما وكاين السفينة، يجوا بزاف الكاطو يجي بيهم بزاف شباب. وهادو هكا قوابل شريت 3، وكانت عندي وحده. هاي لهنايا شوفوا هاد التدبيره اللي قلت لكم عليها. هنايا كاوكاو راني شوف حمصته غير شوية، دخلته غير هكا ضرب فيه شوية الحمان وخرجته. وندير هنايا قريب زوج مغارف تاع la vanille. وهنايا الكاوكاو راه سخون كيما راه هكا سخون، ديروا له la vanille، نخلطها مليح ونديرها هنايا هكا في sachet. هكا الكاوكاو يكون حامي نديرها في sachet، ونديرها زوج مغارف معمرين هكا تاع la vanille، ونخلط مليح هكا بهذه الطريقة. خلط مليح هذيك la vanille مع الكاوكاو، ونخليه حتى يبرد الكاوكاو مليح ونطحنه. صدقوني الريحة تاعه رايحة تنقص، وراح تنقص كاع. دوك نوري لكم العقدة اللي نخدم بها، صدقوني تجي معسله وتجي بنينه. هذه هي العقدة، شوفوا اللي خدمتها تاع الكاوكاو، تجي شوفوا كيفاش تجي طرية. même ال gâteau تاعكم غادي كي طيبوه ما تقعد طرية، ما تجيش يابسة. دوك حتى نشاركها معاكم في القناة اللي غادي نحلها تاع الحلويات. هكا دوك نديرها هنايا في sachet ونخليها تريح. تبغوا كاع تخدموا بها directe، خدموا بها directe. وهنايا وزنت العجينة درتها 30 غرام، والحشوه نديروها من 15 حتى 17 غرام. هنا انا دائما نبغي نزيد زوج حبات في الموديل باش en cas تتكسر لي حبه يكونوا عندي. هنايا هو هلا تشارك، انا نخليه يقعد ساعة حتى تنشف غاية ديك العجينة، وندخله يطيب باش يحافظ لي على هذاك الشكل تاعه ما يعواجليش. وهنايا هادو الصوالح راني حاطتهم هكا، نبغي كيما نقولوا يكون كلشي منظم. ودوك هنايا نغسل كاع هاد الماعين ونروح نطيب هذاك الكاطو. شوفوا فوضى تاع الماعين تاع من تكون عندك طلبية والله لا وحدها. هذا هو هذه هي الكعكات. هنايا بعد ما طيبتهم شوفوا كيفاش يجوا محمرين، ما تحمروهمش بزاف ثاني، ما طيبوهمش ثاني بزاف حتى تنشف لكم الحشوه الداخل. وهذا تشارك هنايا ثاني، شوفوا دوك نقلب لكم هنا الحبة. الحلويات التقليدية ما تبغيش طيب بزاف parce que ييبسوا. وهنا بعد ما خليتهم بردو، هنايا سكرت التشارك، وراني دروك ندير في الطليه تاع الكعيكعات. شوفوا انايا الكاطو تاع الطليه يضربني في الراس، فيه بزاف الفوضى، فيه الماعين، فيه المهم كارثة وصاي. انا كي نكمل الكاطو تاع الطليه عاد باش نريح، نعاود تاني نكمل نغسل تاني المواعين. انا ما نبغيش هكا المواعين يتحجروا لي بزاف، نبغي ومن هكا ندير حاجة نغسلها ونروح نكمل. هنا بعد ما كملت كاع الطلبيه هذه تاع الكعيكعات وتاع التشارك، هادو نسحقهم تاع الاسكيمو. دوك من بعد نزيد تاني نكمل وراح ندير اسم تاع الطفلة. هادوك هما الطلبيات لهم في العلب هذيك تاع الكعيكعات وتاع التشارك. هنايا بعد ما كملتهم درتهم في العلب. دوك نكمل نغسل تاني هاد المواعين اللي راهم كارثة. المهم اليوم راني ملي نوض وانايا غير مع المواعين. هذا هو الكعيكعات. شوفوا كيفاش جاو شابين، صدقوني même البنه تاعهم جات بزاف شابه. وهذا رقم الهاتف، هذا خاص غير بالطلبيات. شوفوا حبيباتي ما تحرجونيش، ما تعيطوليش على حاجة واحدة اخرى، عيطولي غير على الطلبيات. ما كنتش باغي نحطها في القناة، ومن بعد قلت معليش كاين شحال من اخت طلبتني في رقم الهاتف على جال طلبية تاع الحلويات، على هذه قلت نحطها لكم. المهم حبيباتي كما قلت لكم ما تحرجونيش، ما تعيطوليش على حاجة واحدة اخرى، عيطولي على حاجة تاع كاطو. هذا الرقم تاع الهاتف دارته spécial غير الطلبيات. ونلصق دروك هاد ال stickers هنايا، والقناة اللي غادي نحلها لكم باسم هاد اللوغو ديليس ليلى، بس غادي نسميها على بنتي. وكانت عندي تاني صفحة تاع الفيسبوك بهاد الاسم، راحت لي، هي ماشي راحت لي، فورماطيت التليفون وما عقلتش على ال mot de passe تاع الايميل. كنت حله به الصفحة تاع الفيسبوك وحله به تاني page في التيك توك. تما دروك هادوك راهم قاعدين هاك، ما نقدرش ندخل فيهم. دوك حتى نعاود نحل تاني صفحة جديدة ونحل قناة جديدة ونعاود نطلعهم، وان شاء الله تدعموني فيهم كما راكم تدعموا فيا في هاد القناة. وهنايا بغيت نشارك معكم هاد المسكوتشو. كاين واحد المتتبعه قالت لي وري لي كيفاش طيبي المسكوتشو في ال four تاعك، وانا نبغي هكا كي نوعد وحده ونقول لها هذيك الحاجة نديرها، نبغى نطول زوج فيديوهات ثلاثة ما نديرهاش، بصح تقعد دائما في راسي. هنايا درت 3 حبات بيض الحجم الكبير، ودرت كاس تاع السكر، هاد الكاس يرفد 180 مليلتر، وطلعت هذاك السكر والبيض حتى يتغير اللون تاعه. وزدت درت هنايا كاس تاع الزيت، ونزيد ندير تاني كاس تاع حليب. الحليب يكون شوية دافي، ما ديروهش بارد، نديروه دافي باش يزيد يعاوننا يذوب لنا هذاك السكر. وندير هنايا هكا مغرف صغيرة تكون معمره تاع la vanille، وندير دروك كاس تاع فرينه، ومن بعد نشوف شحال خصني. هنايا ندير كاس نخلط، من بعد نشوف، وندير زوج كيس تاع خميره الحلويات. نعاود لكم المقادير: 3 بيض، كاس سكر، وكاس زيت، وكاس حليب، ومغرف صغيرة تاع la vanille، وزوج كيس تاع خميره الحلويات، ودرت كاس تاع فرينه. ومن بعد زدت درت كاس ونص، معناتها درت زوج كيسان ونص تاع فرينه. نجيب هنايا هاد ال moule تاعي، هنايا راني دهنته بالزبده ورشيته بالفرينه باش هكا نضمن الكيكه تاعي ما تلصقليش. وراني déjà مسخنه على ال four، درتها على اعلى درجه. من بعد ننقص له، كي ندخل الكيكه تاعي نقص له نديره 150 ونديرها في الوسط. دروك هنايا نفرغ كاع هاد الخليط كما شفتوا، هذاك هو القوام اللي نتحصلوا عليه. ونجيب هكا كي المطرق هكا هادوك مطارق تاع الشوا، وندير بهاد الطريقة باش الكيكه تاعي طيب لي هكا على niveau واحد، ما تجيني جهة طالعه وجهه هاوده. وندخلها دروك الطيب. هكا ونخبطها تاني كيما هكا وندخلها الطيب. هنايا كيما راكم تشوفوا ما درتهاش في الرف التحتاني، درتها في الرف اللي فوقه، نخليها طيب من التحت. هنايا بعد كي طابت لي من التحت، هوت هذاك الشباك، هوته كاع في ال étage التحتاني، وطفيت عليها وشعلت من الفوق. نخليها تاني تتحمر غير شوية ونقلعها. هذه هي الطريقة اللي نطيب بها انا المسكوتشو. كما شفتوا طيبتها في الرف اللي ماشي التحتاني اللي فوقه، شعلت عليها من تحت على 150 درجه. من بعد كي شفتها طابت لي هوتها، عاود طفيت من تحت وهوتها كاع في الرف التحتاني وشعلت عليها من الفوق. وكما شفتوا شوفوا كيفاش جات شابه، ونزينها هكا بالشوكولا. صدقوني تجي بزاف شابه وتجي خفيفة. نتمنى الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم. ما تنساوش حبيباتي ال j'aime وال commentaire وال partage للقناة، ونتلاقوا في فيديو واحد اخر ان شاء الله. هنا دوك نقسم لكم باش تشوفوا كيفاش جات طرية. شوفوا كيفاش جات، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. مع السلامة حبيباتي.